لله، انا هضرت مع الاول، كان شوية perturbé في الاول، وكاع الاولاد عندنا ثلاثه، الله يبارك. عطيته la chance. انا هضرت مع الرئيس، قلت له pourquoi pas ما نعطيش la chance هاد les jeunes؟ والحمد لله دخل، وراك شفتوا بعينك، برهن باللي عنده capacité وقادر يروح بعيد. ويا لازم ما يحبسش في هذا الماتش، لازم يخدم يخدم، يشوف بعيد. والحمد لله احنا كي جبدينا احنا عطاونا، جاتنا chance كيما دخلنا لعبنا وبرهنا، والحمد لله ما خيبناش زعما نقولوا الجمهور تاعنا اللي زعما حضر بقوة وعاوننا ثاني، الحمد لله، والحمد لله اللي عاونا هاد les jeunes، الحمد لله. المقابلة القادمه؟ المقابلة قادمه، راك شايف، ما يخفالكش، نروحوا شباب قسنطينه، غادي ما يكونش ماتش ساهل، وحنا ان شاء الله نبريباريو غاية ان شاء الله هذا الماتش، باش ان شاء الله نكونوا في المستوى، وان شاء الله نكونوا ب résultat ان شاء الله. شكرا. الحمد لله، ربي يشكر ربي سبحانه اللي ما خيبناش وما قدرنا وين كما نقولوا بالامكانيات اللي توفروا لنا قدرنا نوقفوا قدام افضل فريق في البطولة normalement. الحمد لله يا ربي، بعد الحدث الاليم قدر الله ما شاء فعل، وين كنا في واحد المنعرج كما نقولوا تاع ال championnat، قدرنا نولوا حبه حبه. ان شاء الله نكملوا في هذه الديناميكيه ونحققوا نتائج ايجابية باش نحققوا ال moral تاع l'équipe في اقرب وقت ان شاء الله. حالتك الصحية كيف؟ bon، الحمد لله يا ربي، تعافي تام بفضل الطاقم الطبي تاعنا اللي وقف معنا على كل صغيرة وكبيره. ان شاء الله نزيدوا نقدموا المخير لهذا الفريق اللي عنده فضل كبير علينا.